الكلب بيتبول ردنوز، بس انا خايف يوم من الايام يغدرني. تعال اقعد شوف اطباعك. عليك راس. مش ولا شيء. الجروح هذا الكلب. انا اول مرة بجيب كلاب البيتبول بربيهم، ما بحبش اربي البيتبول. عنوها.